اجل جو قطعه رجال، اظنهم والله غزاي غازي من منطقة المنطقة. يوم مروا لو والله كالعرب، لكن والله بين ان الحال كسيف. الله اكبر، الله المستعان. الفقر باين في العرب، في المعازيب. اي ولا هم قطين بدو. الله أكبر. بيوت هنا وهنا هنا، يجي لهم 50 بيت، لكن الفقر لا تنشد، واضح. الله اكبر. واضح، لا حلال ولا وارضهم مجدبه، اللهم يا الله كافي. اكبر، الله اكبر. لين عقيد الربع ذولا قايدهم جيد، قال يا الربع احنا ملزومين نقلط عليهم، لكن توزعوا كل اثنين ثلاثة يصيرون عند بيت، كل اثنين يخففون. يخففون، ما إيه، يبون. صحيح. عارفين. صحيح. لو شيء بسيط. المهم توزعوا الرجاجيل كل اثنين ثلاثة نصوا لهم بيت. هل لو رحبوا الاجواد وكل ما جود احد، اللي عنده تمر واللي عنده اقط واللي عنده شوي بر وعجنه وسوى لهم قرص، ويلا الستر الوجه. الله اكبر، الله اكبر، الله يسلمك. المعزب عقيد القوم هذا هو رفيج له قلطوا لهم على بيت ما فيه الا مرة، رجاله غايب. سلام عليكم. عليكم السلام. قالت حي الله الضيوف. قال الله يحييك يا بنت الرجال، الرجال حاضر ولا غايب؟ قالت غايب ولا غاب بشيء. قلت الله يحييك. ما غاب الا بثوبه. الله. الله أكبر. قلت الله يحييكم، قلت الله يحييك. وتروح المسكينة وتعود، وتروح وتعود، اثر ما عندها ما يفطر الصايم. لا اله الا الله، ما تدري ايش تسوي. ولا وقطعها وجهها، والرجال غايب وقل وبر وغثى، وتفرك يديها. قلت الله يحييكم، يلا انت حييهم، يلا انت حيي الضيوف، يلا انت حييهم. يوم اخذت راحت وجت، الرجاجيل يفهمون، هم بيمسون عندهم ترى، يمرحون. ما مساعدوك. ايش شكوى على الله. عودت وهي تهل دموعها، قالت يا الضيوف استر ما واجهت، والله ثم والله انه من امس اني ما ذقت الزق، والله انه قل ما هو بخل، لكن والله ما في بيت ما يفطر الصايم. العذر من الله ثم منكم يا الاجواد. الله اكبر، الله اكبر. وش عذر وافي. انا اشهد. قالوا بيض الله وجهك، عرفنا وسترنا يا بنت الاجواد، ولا ان شاء الله يجري منكم قصور. عندك ماء؟ قالت اي الماء عندي. قال عطينا، وتعطيهم الماء ويشربون. يوم شربوا وامرحوا بيسلون الصبح الفجر، يقومون يصلون متشطرين عن العرب، ولا كلوا ولا شربوا. قال يا بنت الرجال ما عندك عكة سمن، قال يا بنت الرجال ما عندك عكة سمن لو قديمة. قالت الا عطمك، لا انت والله ما يجي، والله ما يجي، حلفت مرة. قال يا بنت الرجال ما عندك لو عكة سمن. قالت عندي عكة يابست لها عامين. هلا الله. قال عطنيها بها. قالت تبشر، وهي تروح وتجيب العكة. يوم جابت العكة وهو يقوم ويسخنها على النار. شوف الذكاء وشوف طيبة الضيف وطيبة المعزب. الله أكبر. ويسخنها على النار، ويسخنها على النار يمين ويسار، ويقلبها كذا لين تلين. يشويها. لانت وهي يابسة، تني اشوف قالت انت يابسة لين لانت هم يقوم يسلتها كذا، يرصها لين يطلع منها والله ما يجي في قاعة الفنجان. الا الله سمع. صحيح. وهو يقوم وياخذه طال عمرك بصبعه ويمسك يد رفيزه. قالها فرق شواربك وانا اخوك، ويدهن يديه ويفرق شواربه ويفرك عصاه، وهم يفرسون يديهم وشواربهم والحاهم. كثر خيرك يا بنت الحلال، الله يبيض وجيهكم، الله يجود على من جاد. لا اله فمان الله، فمان الله. يوم راحوا شوف، يوم ابعدوا وصلوا ربعهم، ها قال والله معزبين ما قصر، عنده قهوة. يقولون اخوياهم اللي قال عنده قهوة، واللي قال عنده التمر، واللي قال ما حد ندم احد، ما حد ندم احد الاجواد، ما حد ندم. قالوا وانت ريحك سمن. قالوا ما من الخير عينا عند معزبنا، يجعل ربي يجود عليه. وهم والله ما ذاقوا الا ما اشتروا معزب، الاجاوي اشتروا اي معزب. والله. هذه من طيبة الاجاويد والعرب من اول.